يابا، هسه ما شيش كباب. اخ، ميت من الجوع، شلون بيه؟ اخ، نعم، لا، هذول ذكرني بيهم، والله من جد صار بيه جرب من وراه. هذا مو عباس عضلة نفسيته؟ اي، قام ياكل كباب اللي يدل بعضلاته. خلي يبني واحنا نفلش. يلا هذا. ليك عباس عضلة. ميت هلا عيوني. هاي شني؟ تشتغل هنا؟ اي والله، شو تسوي بعد؟ الحمد لله والشكر. ايش عندكم اكل؟ كل شيء عندنا، تكه كباب معلاق نفرين. ليش نفر كباب؟ نفر ب6. والنبي ايش؟ بلاش لك خاتم انا بلف. اي عافية. شوف الربع شيء. بعد اخوي شو؟ عندك تكه؟ تكه موجودة. ليش؟ 6000. ليش؟ بلف لك خاتم انا. عافية. حبيبي غالي. معلاق اكو؟ معلاق اكو. لا صدق. والله اكو. بيش؟ بلاش لك. بلاش؟ إيه. ليش بلاش؟ ما هسه قلنا بفلوس ما رضيت. يلا. بلاش. جيبوا كتب، احبك كتب، يلا. لا، احنا قاعدين بتيجي طاولة عود هم متاخر. مو دخل. لك قشمر ولك عباس هذا الله ما ادري فضل ايه. حبيبي قول استاذ. مقبلات ليش؟ مقبلات يلا. ولك تعال عضلة تعال. جايك استاذ. لك مو ادري احب الحمص بطحينه؟ إيه. ليش ما مزود لي؟ هسه اجيب لك جدر حمص بطحيني. جيبه يلا. هسه جبت. يلا. ولك عضلة خنيف. ها استاذي. تعال تعال، وين الماي؟ لا، هسه اجيب لك ماي. لك ماي بسرعة. هذا ماي. عليكم. حبيبي كاتب. عباس، شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك كابتن. أخبارك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ ميت هلا، انا وسهلا. ما كنا بالقاعة. اي والله كابتن، بعد ما اجي. ها خير؟ كابتن، ذاك يوم بسطوني وبعد بطلت قاعة. منو بسطك؟ جماعة والله كابتن بالشارع موتوني موت، خاوه ياخذون وما هم طبوا ذاك يوم ياكلون كباب. امشي امشي يلا. نروح يعني؟ يلا امشي. بسطونهم؟ امشي امشي. جايك كابتن. امشي منك منك منك. وينهم كابتن؟ ذولهم هذا كابتن. السلام عليكم. هذا وعليكم. طقاني وخذ القميص مالتي، هذا body اشتريناه انا وياك مال الحديد. مال القاعة؟ مال القاعة هو شلون خذ. ال body مالته حبيبي؟ يمتى هاي؟ ها؟ اقعد اقعد، زع قميصك. تفضل. حبيبي زع قميصك. سبح مو؟ لا ما اسبح. انزع. زع. لابس سلوك. جاي اشبح. ايش؟ اقعد، اقعد اقعد. ايوه كابتن. ذاك الثاني كابتن. استنى شوية. طب. صار. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيبي. كابتن، هذا خذ سويتش الدراجة، خلونا نمشي مشي. دراجة مالت اخوك؟ ما تهي. وين السويتش حبيبي؟ وين السويتش؟ وين السويتش؟ تعال تعال، جيبها على الكمام. إيه. ده الشغل جيبه. يلا. جيبها. ايوه اقعد. كابتن. اقعد. ايوه كابتن. اقعد. هم هذول. اقعد. ايش؟ يلا وين ابو خضور؟ وين حبيبي؟ كابتن، هذا هو، هذا راس الحياة كابتن. ايش بيه هذا؟ إيش بيه؟ ثوبك ابو دنقل، تفضل حبيبي. هذا خرب شعري. انت منك شعرك؟ كان عندي هسه بس انها صار اه. من الدمغات. ضربتك شعره؟ اول ما عنده شعر. ها؟ ما عنده شعر. اه. صديق لو شقي. يا صديق. والله عبالي شقي لو المهم، لما وجه دي ايه. كابتن، هذا صراحة لوتي، خذ لك بعد واحد كابتن. بقول لك بعد ليش جايبه مع ليش يمكن شقي. لا، انت مو طقتهم بسطون انا واخوي، ليش مو شقه؟ اي. حبيبي. يسرى لو يمني. لا يسرى. عبالي يمني. إيه؟ ضربت ملامح وجهك، يلا جر من ايه. حبيبتي حبيبتي كابتن حبيبتي. لا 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 لا. وسع. وهسه. ايه وسع. ماكو. بسطونه بعد؟ لا ما بصك. يا زماني هو النساني، يا زماني هو النساني، دوارة دوارة يا دنيا دوارة، دوارة دوارة يا دنيا دوارة، راح الحبيب الغالي وانقطعت أخباره، راح وما رد لينا هو اللي ناسينا، راح وما رد لينا هو اللي ناسينا، دوارة دوارة يا دنيا دوارة، دوارة دوارة يا دنيا دوارة. سل علي. كل راح والجاي، اي والله ما ظل دمع بالعين.